كيكه البرتقال من ألذ والطف الكيكات الشتويه. هنعملها مع بعض في الخلاط وهنحضرها في 5 دقايق وهتستوي في نص ساعه. ده غير ريحه البرتقال اللي بتبقى ماليه البيت كله وهتنجح معاكي من اول مره. البرتقال دلوقتي مال السوق، هاتوا برتقال وتعالوا نعمل مع بعض كيكه البرتقال. وكمان هنعمل معاها عصير برتقال بالجزر، حاجه كده برتقال في برتقال. متنسوش تعملوا لايك للفيديو ويلا بينا نبدا. هنستخدم البرتقال البلدي. دلوقتي البرتقال موجود بكل انواعه في السوق، وطبعا هو الافضل للمعجنات او الحلويات او العصير عشان نسبه الميه فيه اعلى من الالياف، واحنا هنحتاج لسوائل اكتر. غسلته وهبشره لحد ما ياخد 4 معالق كبار من البشر بتاعه، عشان هحتاج 3 معالق للكيكه ومعلقه للعصير. واهم حاجه لما نبشر البرتقال ناخد منه القشره الصفراء بس، وبلاش تقربوا من القشره البيضاء علشان بتخلي الكيكه تمرر. وبعد كده بنعصره وهناخد منه العصير فريش. هحتاج للكيكه كوبايه من عصير البرتقال، وفي شفشق الخلاط بحط 3 حبات من البيض وتلتين كوبايه من السكر. كمان هحط تلت كوبايه من الزيت و3 معالق كبار من السمنه تكون بدرجه حراره المطبخ. ميكس الزيت مع السمنه في الكيكات بيفرق جدا في طعم وقوام الكيك، لما تجربوها هتفهموا قصدي ايه. واخر حاجه هضيفها 3 معالق كبار من بشر البرتقال. بعد كده هضربهم مع بعض حوالي 3 دقايق لحد ما لون الخليط يفتح، وادوا الخطوه دي وقتها علشان الكيكه تكون مرتفعه معاكم. معايا كوبايتين وربع من الدقيق المنخول، هضيف عليه معلقه كبيره ونص من البيكنج باودر وهقلبهم مع بعض. وده الخليط اللي ضربناه في الخلاط هضيفه كله في البوله. شايفين الخليط كله هوا، وده من اسباب نجاح اي كيكه بنعملها. وببدا اضيف الدقيق وعصير البرتقال بالتدريج لحد ما بخلص كل الكميه اللي معايا. انا ما ضفتش عصير البرتقال في الخلاط مع باقي المكونات عشان كل ما بنضرب عصير البرتقال في الخلاط بيمرر معانا. سبحان الله. معايا هنا كوبايه الا ربع من الفواكه المجففه بضيفها على الخليط، ودي مش اساسي معانا وطبعا تقدروا تستغنوا عنها، بس بصراحه بتخلي الكيك حلو بزياده. شايفين ده كده قوام الكيك المظبوط. في صينيه مقاس 20 في 30 او ممكن تستخدموا الصينيه المدوره اللي هي مقاس 30. بدهن الصينيه بالزيت او السمنه وبصب جواها الخليط، وبحاول اسويها علشان تكون بنفس الارتفاع. والفرن بتاعي مسخناه لمده 10 دقايق على درجه حراره 160، وبحطها في الرف اللي في النص على الشبكه، وزي ما انتم شايفين تحتها صاجه الفرن. دي افضل طريقه تسويه للكيك، ونراعي اننا ما نفتحش عليها الفرن كل شويه علشان ما تهبطش معانا. هتاخد معانا في الفرن حوالي نص ساعه. لما نلاقيها احمرت من فوق ومن كل الجوانب كالعاده بنحط السكينه في نص الصينيه، لو طلعت نضيفه يبقى كده استوت ونقفل عليها. لو لقينا فيها عجين بنسيبها نكمل تسويه. عملت كميه تانية من الكيكه وبحطها في ورق الكب كيك اللي زي ده، وده بعمله لاولادي بياخدوه معاهم المدرسه. دلوقتي هنعمل عصير البرتقال بالجزر. اول حاجه هحطها في الخلاط نص كيلو من الجزر، قشرته وسلقته وسبته لما برد. هضيف عليه كوبايتين من عصير البرتقال، واضيف كمان كوبايه من الميه اللي سلقت فيها الجزر، واحط معلقه كبيره من بشر البرتقال، واحط كوبايه الا ربع من السكر، وده على حسب الرغبه، ممكن تدوقوه لو حابين تزودوا سكر تاني. وبضربهم مع بعض في الخلاط، ويفضل ما نبالغش في الدقه. ودي الكيكه بتاعتنا، ريحتها قلب الدنيا. شكلها حلو وطعمها لا يقاوم. وده كمان العصير بتاعنا. الكيكه خفيفه وهشه. وده كمان الكب كيك، ادمان بالنسبه لولادي. جربوها تعجبكم جدا. اشوفكم الفيديو الجاي على خير.